اليوم حنحكي عن كيف نعمل بلوت من أوتوكاد أو طباعة بمقياس رسم صحيح. مبدئيا في طريقتين، يا أما أني من الموديل نفسه أعمل بلوت أو من اللاyout. حنحكي اليوم عن اللاyout بيكون فيه غالبا جاهزين موجودين في ملف الأوتوكاد، أو ممكن نضغط على علامة الزائد ونعمل واحد جديد. أول ما نفتحه الأفضل أن نمسح هذا الفيو بورت اللي بيكون موجود هنا، نضغط عليه ونعمل له ديليت عشان نبدأ من البداية نحط اللي احنا حابينه. بنضغط باليمين هنا وبنيجي على اشي اسمه page setup manager وبنحط modify لللاyout اللي احنا فيه. اول شغلة بنحددها هي البلوتينج على ايش. غالبا اذا انت حتعملها، اذا حنعمل PDF ملف PDF بعدين نروح نعدله في فوتوشوب او نروح نطبعه، نختار drawing to PDF. بعدين بنيجي هنا عند المقاس، مقاس الورقة، يا أما بنكون حاسبين رسوماتنا كم حتيجي على مقاس ورقة كم، أو بيكون محدد لنا أصلا لازم مقاس معين نحط عليه، أو إنه بنجرب ونشوف إيش الورقة اللي بتناسب لرسوماتنا. هذا بالنسبة لمقاس الورقة. بنيجي هنا عند البلوت سكيل. الآن هنا لو عشان الطريقة الأسهل انه هنا بس نحول الوحدة، ما نحدد ايش السكيل اللي احنا بدنا نرسم فيه. فهنا حنحول الوحدة، لو ان الرسمة تبعتي بالمليمتر او بالانشز حخليها 1 to 1، واحد لواحد، لو بالمليمتر او الانشز. انا رسميتي مو بالملي، انا رسميتي بالمتر، فمعناته ححول الوحدة بس، حكتب انه كل 1000 متر، كل 1000 مليمتر يساوي 1 يونت، وحدة واحدة، لأنه أنا رسمي بالمتر. تمام، فهيك أنا اللي سويته هنا بس حولت الوحدة، أنا ما حددت إيش السكيل أو مقياس رسم كل رسمة. طيب، هذا اللي بنحدده جوا البيج سيت اب، تحويل وحدة. لو رسمتك بالمليمتر حتخليها 1 لواحد. طيب، هنا ممكن نحدد لو بدنا يكون بس أسود وأبيض أو إيش بدنا طريقة الطباعة، لكن مو شرط نحدده من هون، ممكن نحدده في الأخير. نحدد لو بالعرض أو بالطول الورقة، وبالأخير بنحط أوكي. طيب، الآن الورقة عنا جاهزة. بيجي نروح عند فيو فوق ونروح عند فيو بورتس وبنختار عدد الفيو بورتس اللي بدنا إياها. إحنا عنا 4 رسومات، فممكن نحط 4 فيو بورتس. بسألنا هل بدنا نرسمهم إحنا، ممكن نحطهم للتسهيل في البداية فت، فيحطهم كلهم بنفس المقاسات على حجم الورقة. باجي عند أول واحد بضغط باليسار دبل كليك، وباجي بعدين بتحرك في الفيو بورت عشان أحط أول رسمة. أول رسمة عندي لو أجي بختار من هنا السكيل تبعها، فهنا هاي الرسمة أنا بديها سكيل 1:100 أو مقياس 1:100، بختاره من هنا. بنلاحظ إنه الرسمة كبير عليها فيو بورت. طبعا عشان اطلع من الفيو بورت من غير ما اخرب مقياس الرسم، بضغط برا في اي مكان برا الصفحة، فهيك ما صارت محددة، فصار بقدر اتحرك واي زوم اوت زوم ان من غير ما اخرب مقياس رسم الرسمة. الان بنلاحظ انه هاي ما بكفيها هاي المساحة الرسمة هاي، فاللي بقدر اسويه اني ابدأ اعدل في الفيو بورت. باجي هنا بسوي موف وبحرك الفيو بورت هذا مثلا، باجي بضغط على هاي وبكبرها. وبعدين ممكن إذا بدي أعدل مكان الرسم دبل كليك، أضغط مرتين وبعدين أحرك، بس أتأكد إني ما أحرك بحيث إنه أخرب مقياس الرسم، أظلني متأكدة إنه مقياس الرسم طالع صح. بنيجي للي بعدها، بنيجي لهنا نعدل، ممكن حتى نضغط على فيو بورت من برا لما يطلع لي هاي الحواف، نعدل نصغرها عشان نكفي كل الرسومات. وبنيجي هنا نضغط على أول واحد مرتين، لما يصير هيك معناته بنقدر نتحكم فيه. نسوي زوم ان، وأنا بدي المقاس مقياس الرسم تبعه 1:200،
باجي هنا بدور على 1:200، ولو ما كان عندي 1:200 مو موجود بقدر اضغط كاستم واسوي اد واحدد مقياس رسم جديد لو ما هو موجود من ضمن المقاييس الرسم الموجودة هنا، بس انا عندي اياه هنا 1:200، وهيك صار مقياس الرسم صح. وبضغط اسكيب عشان او بضغط برا الصفحة عشان اطلع من الفيو بورت، اروح احدد الثانية ونفس الشي بحط 1:200 وبتحرك بالبان عشان اوصل للرسمة اللي بدي اياها، وبرجع برضو بضغط برا او اسكيب. نفس الشي بالنسبة للثالثة. هنا انا سويت زوم ان وانا جوا هذا فخرب مقياس الرسم، فلازم ارجع اعدل مقياس الرسم انه 1:200، بضغط برا وهيك صار عندي مقاييس الرسم صح. هاي كلها 1:200 وهاي 1:100، وفي نفس الصفحة مقاييس رسم مختلفة. آخر شي بنعمله أني بضغط على علامة الطباعة أو البلوت هنا drawing to PDF. لو أنا بدي إياه مونوكروم بضغط مونوكروم، بتأكد أنه كل شي صح نفس ما أنا بدي، بحط أوكي وبحدد وين يعمل له حفظ. وهيك بنلاحظ أنه انحفظ ك PDF أسود وأبيض وبمقياس الرسم الصحيح لكل رسمة. أتمنى تكون واضحة الفكرة. لو استفدتوا من المقطع انشروه بين أصحابكم، اعملوا لايك واشتركوا بالقناة، وشكرا لدعمكم.